المكان اللي يلتقي بيه هذا حليب طبره. okay، لا خلي نروح نجيبه. تعالي تعالي تعالي، وين رايح؟ ترى احنا بالكفاح مو بفلوريدا. واقف هنا وانتظر. ترى اني مو مرتك وكل شوي موقفها هيك. طيبه، ترى القائد موصيني عليك. لو ما وصيت القائد كان قلت لك يلا امشي. اوقف هنا وانتظري. الله بالخير. شو تشرب؟ شاي ثقيل. طبره موجود؟ ما اعرف احد بيجسم. تسأل على حميد طبره؟ اي صحيح، بس لا انت. اي مو بعينك؟ لا، مقراضه مال اظافر ما اخليك. تدري انت ما راح تطلع عايش منه؟ شوف قدامك واحدة من الاثنين، لو تجي وياي لو تجي وياي. تعال. اسمع ابني، أنا ما عندي وقت أضيعه وياك. عندك خيارين، لو تروح على زنزانتك لو تروح على المستشفى. اختار. شنو البلد هوسه؟ اكو قانون وانا عندي حقوق. لا، البلد مو هوسه، بس وجهك اللي راح يصير هوسه. انت شو تريد مني؟ اي معلومة عن بيت طاطا؟ اذا حكيت معناتها اروح للمقبره، يعني لا اسعاف ولا زنزانة. صدقني القبر ارحم من اللي راح اسويه بيك. شو تريد تسوي سوي. او اقول لك ما مستاهلة مشاكل ويا القيادة. قوم روح لبيتكم. يعني ما راح تسجنوني؟ لا لا، قوم روح. قوم، انت مو تقول انا عندي حقوق؟ بس دير بالك تطلع اي حكاية حكيناها عن بيت طنطا. بس انا ما حكيت شيء. هذا اللي انت وانا اعرفه، بس خطيه بيت طنطل ما يعرفون شيء. انا بعرضك سيادة المقدم.